السلام عليكم. اليوم جبت لكم astuce هايلة اللي عندها lien تاعها مسبك، حل رائع وبحاجة واحدة فقط، لا سائل لا غيره، مجرد ماء فقط. تبعوا معايا الفيديو من الاخر باش تعرفوا هاد l'astuce وتستفادوا منها. عندنا هنايا ال lien تاعنا راه مسبك كيما وريت لكم، معمر يعني سبك humidité. كما كنتو تشوفون نحكموا ماء سخون، ماء سخون يغلي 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 حتى يتم. يعني نعاود نقول ماء سخون يغلي، ندوزو كيما ندوزو le cercle تاعو، parce que كاين ليانات يتحاو بهاد الطريقة وكاين ليانات complet. نجوزوه على الماء سخون ونفوتو عليه بالجاكس تاع ال inox. وشوفوا البريق، شوفوا النظافة، شوفوا كيفاش ولا كانه جديد كشغل دوك شريتو. شوفوا كيفاش ولا complet، وهذا غير بالماء سخون. نتمنى الفيديو عجبكم. تشاو، الى اللقاء.